كتبت هذه الكلمات البنت المظلومة خولة بعد ظلمها ومعاناتها والتعذيب من أسرتها وتشردها في الشارع، لا حول لها ولا قوة. وتناشد كل الشعب اليمني في هذه القصيدة أن ينظروا إليها برحمة. خولة من جروح الفؤاد تدعى الله رب العباد، للأوراق سأل المداد يكتب كل هذه الجروح. بحكي للجامع قصتي دي بيني وبين أسرتي، يا ناس اسمعوا سيرتي دي منها فؤادي ينوح. 7 سنين أنا هاربة عن كل البشر غايبة، والله ما أنا كاذب بحكي قصتي بالوضوح. زوج أختي وأخي والمرأة حق ذي هي مدبرة، عظمي ضرب قد كسره عذبني وأنا كم أنوح. زوجي كان في صفهم يظلمني كما ظلمهم، ضدي واقفين كلهم زوجي بالعصايه يلوح. قالوا ليش أجل العيال قد دافعت في كل حول، قاموا لي ولا أبه مجال أصبر للألم والجروح. من كثر الوجع والألم قمت أهرب وروحي سلم، لا عاد يقتلوني بسوم قررت اني اهرب واروح. تمضي ايام تمضي شهور 12 علي تدور، والقى اختي ودمي يفور كانت تعبه كم تنوح. ذا الحجة في العشر كان اول يوم من ذا البيان، ماتت والجروح بملعون ماتت والغذا بيلون. كم عانيت ذقت العناء والله ذقت يا ناس أنا، في الشارع تشردت أنا ما به وين أمشي واروح. أرقد بين القبور والآلام جوفي تدور، تشردت ملقى الفطور ما أكل عشاء أو صبور. يا أخي صدق لا وفقك أنت والذي علمك، يا للصدق وأنا أعدمك جيفتك بات فوق. أتسولت من سبتان ذقت الذل في حضرتك، يا عيباه هي مكلفك عرك ما درت وين تروح. يا حما إذا به رجال مثلك ما يساوون عال، صبري عنكم صدق ضال سري للبشر بابوح. أنتم آكلين شاربين بتناموا أكيد شابعين، عن حالي ولا أدارين لله قد نويت النزول. بناشد شيوخ اليمن كل إنسان عاقل فضان، هل به ناس تعطف تحن حالة بنت تبكي تنوح. خوله مثل ما أختكم يا شعب اليمن كلكم، فيما صار أشرايكم أشي ذا القضية تفوح. بين البرد ترقد تجوع والأعيان تذرف دموع، والآهات بين الضلوع لجد صعب اني تروح. طول الليل صعبه تنام بتخاف الكلاب بالظلام، يا ناس والله انه حرام خولة تشكي صعب جروح. من يرحم لحالي يكون ما يقصى بطبعه حنون، أو خوله عليكم تهون جيت عادي وعادي تروح. حطوا نفسكم بقعتي بين الظلم كم دمعتي، تنزل كاره عيشتي أبكي طول ليلي ونوح. حالي قد وصل الجنان وين العطف وين الحنان، ضاع العدل في ذا الزمان ما به قلب عاد وسموح. خاف الله يا مسلمين حالي صعب يا سامعين، خوله بنتي يا مسلمين طق الضيق كم باس نوح. واختم بالشكر للإله ذي ما خاب من قد دعاه،
رب الخلق ما حد سواه، شفي للألم والجروح.